وهذا هو الشكل النهائي ديال الشلاضه ديالنا. راني قدمتها في الطبيصلات، كتجي رائعه بزاف بزاف، كنتمنى تجربوها. وهذا الطويجين ديال السيبيا والكروفيت عفوا، كيجي زوين. زينته بواحد شويه ديال الحامض. المهم المذاق ديالو كيجي رائع. اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد من قناه كويزين فرح جي اش. نتمنى تشوفوا هذا الفيديو وانتم في صحه جيده. اليوم غنقترح عليكم واحد الطويجين هكا توجدوه للفطور. كيجي بنين ديال السيبيا والكروفيت، كيجي بنين ودغيا دغيا كيوجد، يعني تقدروا توجديه في اخر لحظه ونرافقوه مع واحد الشريده ديال البطاطس والتونه اللي كتجي حتى هي زوينه وخفيفه بزاف. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. نبدا معكم بالمقادير ديال هذا الطويجين هذا ديال الكروفيت والسيبيا، كيجي بنين بزاف. المهم عندنا هنايا كروفيت والسيبيا مخلطين، وعندي هنايا واحد 3 ديال المطيشات محكوكين باش غنديروا لاصوص، وعندي هنا الزيتون الاحمر اللي كيكون بالعظم، وعندي هنا القزبر ومعدنوس مطحونين في الهاشوار مع شويه ديال الثومه، واحد الراس ديال الثومه، وعندي هنايا التوابل. عندي معلقه صغيره ديال التحميره، ومعلقه ديال الكمون، واحد شويه ديال الملحه لان دايرين الحامض مسير، عندي واحد شويه ديال الابزار، راس المعلقه ديال الابزار، عندي واحد نص حامضه مسير هانتوما هو الوسطاني، وعندي واحد شويه ديال السكينجبير، واحد شويه ديال الخرقوم، واحد لاصوص حاره ما كتجيش حاره بزاف ولكن كتعطي البنه هذيك ستار اللي كتكون زوينه بزاف. جبت انا الطويجين ديالي، درت فيه مطيشه اللي حكينا، وغادي ندير زيت الزيتون. الحوت كيف ما كان كيتماشى بزاف مع زيت الزيتون. غادي ندير داك القزبر والمعدنوس اللي درناه في الهاشوار، قزبر ومعدنوس، وغادي نزيد دابا التوابل. صافي بعد ما درت داك التوابل وداك الشيء، دابا غادي نزيد واحد 2 وراق ديال سيدنا موسى، وغادي نزيد واحد المعلقه ديال سوليس او اي لاصوص نتوما كتبغيو، واحد شويه هكا. صافي دابا غنخلي هاد لاصوص هادي طيب، نغطي على الطاجين ديالي نخلي لاصوص طيب، ومن بعد عاد نزيد داك السيبيا والكروفيت والزيتون الاحمر. ومن بعد ما درنا الطويجين ديالنا كيطيب، دابا غادي ندوزو نرافقوه بواحد الشلاضه اللي كتجي بنينه بزاف. سلقت هنا بطاطا مربعات، ودرت واحد شويه ديال البصله، غير واحد المعلقه تقريبا هكا كبيره ديال البصله مهاشيه مزيان. غادي نزيد عليها طون ديال الزيت، وغادي نزيد واحد شويه ديال المايز، وغادي نزيد واحد شويه ديال الزيتون، تقريبا واحد المعلقه هكا كبيره ديال الزيتون الاسود هكا مقطع. غادي نضيف واحد شويه ديال الملح هكا، وغادي نضيف واحد شويه ديال الابزار غير شويه باش ما تجيش حاره، وغنضيف واحد شويه ديال زيت الزيتون، وغادي نضيف واحد العصره ديال الحامض، كيجي بزاف الحامض مع الطيطه، وغادي نضيف واحد معلقه كبيره ديال المايونيز باش غادي نجمعوا هذا الشيء هذا. صافي كنحركوا الشليده ديالنا بحال هكا. المهم هذا الشيء اذا كتجي بنينه، واخا كتشوفوها هكا ما فيهاش المقادير بزاف ولكن بنينه بزاف. صافي غادي نديرها في الثلاجه حتى يطيب ليا الطويجين ديالي. دابا بعد ما طابت لينا لاصوص هانتوما كتشوفوا، يعني راه طابت لينا. دابا غادي ندير داك السيبيا والكروفيت، صافي دابا درت داك الكروفيت والسيبيا. دابا غادي نخليهم راه دغيا كيطيبوا، غنخليهم يطيبوا شويه ونزيد عليهم داك الزيتون الاحمر وصافي، وهذا الطويجين ديالنا واجد. صافي دابا بعد ما قرب يطيب الطاجين ديالنا، دابا غادي نزيد داك الزيتون هكا. صافي غادي ندير واحد 10 ديال الدقائق حتى 5 ديال الدقائق بحال هكا، وغادي نطفي على الطويجين ديالنا.
وهذا هو الشكل النهائي ديال الشلاضه ديالنا. راني قدمتها في الطبيصلات، كتجي رائعه بزاف بزاف، كنتمنى تجربوها. وهذا الطويجن ديال السيبيا والكروفيت عفوا، كيجي زوين. زينته بواحد شويه ديال الحامض. المهم المذاق ديالو كيجي رائع بزاف. كنتمنى تجربوا الاطباق ديال اليوم. ما تنساونيش باللايك والبارطاج، وشكرا على المشاهده، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.